فإن أحدكم إذا تثاءب ضحك منه الشيطان بالنبي عليه الصلاة والسلام سببت النبي بعديبة سببت ما يشكو جرت وحاوي مركي أدهم همسته شيطان هو قصليه حقوق قصليه أو كفر حسن هي إن ما أد عجسنتهي تصبيح بدن يورد بدن يأذكار بدن يخير بدن يطاعة بدن إن هذا سمي سنكري. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد تلوينكي يا نصيحوينكي نبي النسيي عليه الصلاة والسلام ومسلم كمسلم ككلا وكل يهي وحنوت المامي النبي عليه الصلاة والسلام لح إنيهين وحاكم إذا قيبتها كسوق هذا إنها أفراد هدي قفك ولا الكاغا وهندي الصودا وإذا عطس فحمد الله فشمته هدي قفك ولا الكاغا وهندي marka hadii ilaahay uu ku xamdiyo oo alxamdulillah uu yiraahdo oo nicmada asaga uu dareemo adiga ag fadhiyo maqlahayo dhageysanayo waxa laga rabaa inaad tiraahdo yarhamukallah allah ku naxariisto inaad tiraahdo laga doonay asagana marka hadana uu kugu soo celiyo oo ku yiraahdo yahdikumullah wa yuslihu balakum inuu yiraahdo ya asagana marka laga rabaa ciqaaska iyo hindisada نبي عليه الصلاة والسلام وحوت المامي الله سبحانه وتعالى إنه جعليه إن الله يحب العضاس ويكره التثاؤب أي النبي عليه الصلاة والسلام الله سبحانه وتعالى وحو جعليه قفك إنه هند الصوضة وجعليه سببت محاوي سببته وحيت المامي قفك جركيسة يعافمات كيسة إنه هجاكسيه في عينيه أي تلماميسة وحو النعبيه الله سبحانه وتعالى همسجة تاسن وحيت الماميسة عجز أي تلماميسا قفك إنه وصنهين قف فرفران قف متقاناي نشاط إنه صنهين قف هبئة أي تسيسا وعجسين هي صادرت إلهي جعليه هي داسكو جعليه تثاؤب كان ونعبيه مركز النبي عليه الصلاة والسلام فإذا عطس أحدكم وحمد الله أكو حمدي كان حقا على كل مسلم سمعه أن يقول له يرحمك الله وحا حقه وكركيس سارا قفك مقله ومسلم إنه يرهده يرحمك الله وأما التثاؤب هدو قفك همسده نبي وحيري فإنما هو من الشيطان همسي حق الشيطان كيمت إذا تثاءب أحدكم فليرده ما استطاع قفك حلدنا إنه سنأفك كلا قادني آذابت ينشح وناكسن الشرع إنه الراعه قعنتي إنه أفك سارا الربا waxaa dhici karta in afka khashin ka galo ma garat dadka inay kugu qoslaan ay ku dhibsadaan ayaa dhici karta marka ajis hada dareemaysa ama tasaawub dareemaysa afkaada waa inaad gacanta saarto ama maradaada inaad afka saarato way فإن أحدكم إذا تثاءب ضحك منه الشيطان بالنبي عليه الصلاة والسلام سببت النبي بعديبة سببت ما يشكو جرت وحاوي مركي أدهم همسته شيطان هو قصليه حقوق قصليه أو كفر حسن هي إن ما أد عجسنتهي تصبيح بدن يورد بدن يأذكار بدن يخير بدن يطاعة بدن إن هذا سمي سنكري قفك مركو عجسين هي إنه هذا مرة وإنه تصبيح سدا مرة وإنه استغفار سدا مرة إنه كتاب القرآن أخرية مرة إنه حديث أخرية مرة إنه فائدة استمر وحرة إنه إسكفادي أستغفر فرصة داسو كفائدة سنية سيدا درت يدو أستغفر قسليا ونفوق فرحية هذا وبالله توفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.